هذه اللي غتليق في هذا البرد هذا، كتجي بنينه في الحقيقة. ان شاء الله غتعجب الكبير والصغير. غنحتاجوا لها واحد البطاطا، جوج خيزوات، واحد القرعة، واحد اللفت، وواحد البصله كبيرة، جوج طماطم، وشوية ديال الصدر ديال الدجاج. في الطاوه ديالي كندير الزيت البلدية، كنضيف لها ديك البصله اللي نقيتها وحكيتها في الحكاكه رقيقه، كنضيف لها معلقه ديال الملحة، معلقه ديال السكنجبير، نص معلقه ديال البزار، معلقه ديال الخرقوم، واحد نص معلقه ديال العطريه ديال الدجاج، لانني غندير فيها دجاج. ديك العطريه الدجاج ضروري كتعطيها واحد البنه. كنضيف دوك جوج مطيشات اللي نقيت وحيدت لهم الزريعه وحكيتهم في واحد الحكاكه رقيقه، كنخليهم يتقلاو شي شوية، وكنبدا نضيف الخضرة ديالي. كنضيف دوك الجوج خيزوات نقيتهم قطعتهم في الحقيقة رقاق شوية، جوج خيزوات، واحد اللفته، واحد القرعة، وواحد البطاطا. كتقطعوهم رقاق باش كيطيبوا دغيا دغيا، كيجيو مع الحريره هما هادوك. من بعد كنروي بالماء طايب، كندير القياس الماء اللي غادي يكفيني غادي طيب فيه الحريره، ما كنزيدش الماء من بعد، وكنسد عليها وكنخليها. من بعد كندوز للدقيق ديالي اللي غندور به الحريره. كناخذ 3 ديال المعالق كبار ديال دقيق الذرة، ماشي السميده، الدقيق ديال الذرة، وكندورو بالماء بارد، كنبقى نحرك فيه باش ما كيتعجنش. وفي الحقيقة ما كيتعجنش، غير هو خصكم ديروا شوية خفيف، لان هي كتقل الحريره ديال الذرة، ما كتبغيش تكون ثقيلة. ديروا شوية خفيف من الاول باش ما تعذبكمش، ماشي غتبقاو تزيدوا لها الماء، باش ما تزيدولهاش الماء من بعد. كتولي على هذا الشكل هذا. نوريكم القوام ديالها كيكون جاري خفيف. كندور ديك الحريره ديالي من بعد ما بدات كتغلى، غير شي 5 دقائق، وبديت كندورها باش كطيب لي الحريره مع الخضرة هي هذيك نيشان. كنبقى ندور ونخليها خفيفة شوية، كنخليها جارية، خليوها جارية باش ما تقالش. كنضيف داك الدجاج ديالي، نتوما ضيفوا الصدر ديال الدجاج، واحد الطريف ديال الدجاج غسلوه وقطعوه طريفات صغار وضيفوه من الاول، كيتقلى مع المقادير كلها. انا عندي الدجاج هنا طايب، ضفت واحد جوج معالق ديال القزبر ومعدنوس، وكنحركها ما كنغفلش عليها، مرة كنبدا نحرك فيها، وكندير العافية متوسطه، ما تكونش كثيرة، ما تكونش يا ربي قليله، متوسطه. في الاخير كنضيف لها واحد كنور ديال الدجاج، هذا اختياري، اللي بغى يضيفو كيضيفو، ما بغيتوش ما تضيفوش. في الحقيقة راه كتجي بنينه بلا كنور بلا والو. وكنقدمها على هذا الشكل هذا، كنقدمها مع تميرات، كنقدمها مع زويته بلديه، كتجي بنينه في الحقيقة في هذا البرد، غتعجبكم، غير جربوها على ضمانتي ان شاء الله. وما تنساونيش من تعليق و j'aime و partage واشتراك، وان شاء الله نتلاقاو في فيديو جديد ووصفه جديدة. مع السلامة.